السلام عليكم يا شاب. عليكم السلام. كيف اخبارك؟ والله تمام. يا اخي، الحمد بس لله. اسالك سؤال واحد بس. نعم. انت مع الريال ولا مع كاتالونيا؟ مع منو؟ مع الريال ولا مع كاتالونيا؟ لا اله الا الله محمد، ده منو الكتلو ده؟ الكتلو منو؟ ربنا يرحمه ويغفر له يا اخي، جغمه 200 كمان. ما في جغم هنا يا استاذ. ها. يعني انت مع الريال مدريد ولا مع كاتالونيا، اقليم كاتالونيا؟ هو شنو اصلا؟ هو اسمع، الجغمو منو؟ انا ما داير نعرف الجغمو منو؟ كتالونيا، الكتالو منو؟ لا، ده يا حبيبنا. آه. انت ما عندك علاقة بكره القدم ولا شنو؟ اه، يعني كورة. كورة قدم. الحمد لله، انا قلت زول كتالو يا بشر، ها. ما في أي قتل. تمام، ها. يعني انت أنت مع الريال؟ ايه ده السؤال؟ طيب. طيب، انت بتشجع الريال مدريد ولا اقليم كاتالونيا اللي هو برشلونة الكره النظيفة ولا الريال مدريد العراقه والتاريخ؟ ريال، ريال. ريال. اكيد ريال، هاي اكيد ريال. مبروك. هاي. وطيب، السبب اللي بخلاك انت مع الريال شنو؟ انت ذاته قلت الريال يا اسمك ريال، عنده علاقة بالقروش، قروش. انا مالنو مال قتل ومالنو مال جغم يا بشر، بشجع الريال نسبة انت عارف هسه حاليا الريال عامل كم؟ عامل والله. عارف الريال عامل كم؟ ما عندي. انت ما شايف جنك السعودية دي الاغنياء كيف ناس عندهم قروش كيف؟ هختار الريال. انا طبعا زول بيحب القروش شديد. قروش يا بشر، قروش، ريال. هسه يعني انا فزت كده تدوني الريال، يعني قروش. بس والله انت ما عندك علاقة بكره القدم ذاته بطريقتك دي، انت ريال مدريد يا حتى لو أخي. ما عندي علاقة، انا عندي علاقة بالقروش. أيوة. ده المهم في الحياة، عندي علاقة بالقروش. ريال يا ريال يا ريال، داير تدينا الريال يعني؟ والله يا اخوي انا بديك ريال لما قالوا ولا بديك برشلونة، لكن انت لما قالوا ما يعني ما انت ما شكلك كده ما عندك علاقة بكره القدم بس. يا اخي انا معلوم مال كرة القدم يا بشر، يا اخي اقول لك ريال يا اسمك قروش. خلاص. يا برنامجك فاشل يا بشر، برنامجك خلاص. فاشل. OK. فاشل يا ميرسي. تقول لي الريال وما داير تديني القروش.